قلت لك شخصيا شو عملت. نعم. حضرت شنطه فيها باسبور، مصاري، الاشياء الثمينة اللي عندي، الادوية اذا باخذ ادوية، حطيتها حد البيت. مدام، بس عم تقولي للناس طب حضروا شنطه، عم نقول للناس يعني حضروا شنطه، خليكم متأهبين. ايه ممكن بلكي صار شيء. حبيبتي هيدي الشنطة مفروض على طول تكون عندنا بهيك حاله. نعم. هيك يعني نظرية الشنطة غير ضرورية حاليا باختصار هيك شديد، وانت صريح معنا وعم تقلنا الامور كما هي، صح؟ اكيد مش موجودة واكيد مش لازم تكون الشنطة. إذا ضبيناها وين بناخدها؟ وال valuables الموجودين فيها وين بنصرفهم إذا لا سمح الله بده يصير شيء؟ مثل ما عم نفهم هلا الأرض بدها تنشق وتبلعنا، والبحر كمان بده يقدفنا، ما عادش في غنى غير يوزعوا علينا جوانح مع الشنط تنرفرف فيهم ونطير.